هيا باهي، قداه مرة لعبت باش ربحت؟ مرة. قداه مرة شاركت؟ واحد مرة برك. و ال bon d'achat شنو تشري بيه باش العيد؟ ما عرفتش، مازلت ما خممتش، اما pour le moment لماما، معناها cadeau لما. ان شاء الله انا لما حالة بعثت message واحد هكا، خويا باش يكمل يبعث، تبارك الله شيخها بالمساجات، وان شاء الله ربي معاه، انا يزي فيه البرك. Bon، عملنا ربحنا 4 réductions droit d'entrée على كارتاج لاند وربحنا bon d'achat ب 100 دينار. بالكم اللي مازالكم حتى للعيد باش تشاركوا pour tenter de gagner la voiture؟ Bien sûr، احنا وين فما occasion نبعثوا SMS معناها، فهمتني. ال bon d'achat 100 دينار نتاع Big Deal. لا، هذايا للعيد باش يمشي ولا ال famille ولا شو تعمل بيه؟ والله تو نشوفوا حاجة احنا وال فماشي معناها offre باهيه في Big Deal وكهو. Clé USB نتاع smart TV، bon d'achat Big Deal، برشا برشا. C'est bien، ومعامل مالا باش تزيد تشارك باش تربح الكرهبة؟ Bien sûr، نقعدوا نلعبوا لين نربحوها. Bien sûr، باش نشارك حتى ليلة العيد، كل يوم نبعث في المساجات، ربحك ربحك، مروح بها مروح بها. انا نحب baguette baguette. Les jours fous baguette baguette، في عيد ميلادها 18 ابعث BB على 85 88 9 واربح كرهبة نهار العيد. En plus، خذ ال code de jeu على فيسبوك يربحك برشا كادوات من 11 جوان لنهار العيد. Vraiment، baguette baguette fait la fête.